السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنديرو طاجين ديال الدجاج. غنجيبو الدجاج، نجيبو الكمية اللي بغينا، نزيدو عليه شوية ديال الربيع، شوية ديال السمن، شوية الثومه، شوية ديال داك الماء الحامض والعطريه، وشوية ديال الماء باش نصاوبو الدجاج، باش نشرملو الدجاج. العطريه عندنا فيها سكينجبير والتحميره والبزار والخرقوم. صافي غنديرو البصله ونديرو الدجاج. هاد الطاجين ما غاديش يتشحر، غنحطو كلشي دفعه واحدة، ونزيدو عليه داك الطريفات ديال الحامض، ونزيدو عليه العطريه اللي بقات داك البانيو، ونزيدو عليه البصله، طريفات ديال الخيزو، بطاطا عادية وبطاطا حلوة، نديرو شوية د الجلبانه، قطعت واحد طريف د المطيشه درتو من الفوق، واحد الدويره د الحامض حارة، زيتونات، ونرشو شوية المروزيه من الفوق، وشوية زيت الزيتون. ونسدو على الطاجين ونخليوه يطيب، كيجي زوين.